نحكي لك علاش نقول لك باللي هذه عبره، انه الصحفي عمره ما يتخندق، وانه الصحفي لازم يحاذر مليح قبل ما يكتب، لانه تقدر تكتب مقال يكون سبب في فوضى تاع البلاد. وانه الصحفي عمره ما يتخندق، لانه كي تتخندق تقدر دير كوارث.
Alia Djodi. Ben, je pense qu'on est en train d'assister à un procès à la Securitat. Donc, en 13 minutes, on a jugé et condamné et exécuté Ceausescu. Donc, c'est la Securitat. Et on a relayé ces images de son exécution. Voilà. Donc, je pense que et les services de sécurité et la justice a pris position en faveur de Anis Rahmani, je pèse mes mots, parce qu'il faut le citer, parce que Nahar est en train de faire un sale boulot, sale besoin, il est en train de salir la réputation des journalistes. Vous imaginez, pendant 48 heures, on nous présente Bouaké, l'artiste le plus aimé des chaînes de télévision algériennes, comme un vulgaire malfaiteur, moujrim. C'est comme ça qu'il est. Et 24 heures sur 24, pendant 2 jours. Alors, des sportifs, des artistes, des journalistes, et au moment où Abdou Semmar a fait une vidéo pour lire la lettre à l'occasion de la journée nationale de la presse, pour dire que voici, Bouteflika nous demande justement de dénoncer des injustices. Lui-même est tombé dans cette il est en prison. Injustice, et le jour même, il a été arrêté. Je pense qu'on assiste, le pouvoir et les différents clans sont en train de museler le peuple. D'abord, c'est une façon de dire attention, parce qu'il faut se refaire aussi au spot publicitaire de Nahar. Attention, vous voyez ce qui s'exprime sur Facebook, faites compte, il n'y a personne qui peut vous protéger. Ils sont en train de matraquer, de faire peur, que vous allez voir, vous allez vivre ce que la famille de Samir disait, des Bouaké, ils sont en train de vivre. À 2 heures du matin, on nous présente à charge des journalistes menottés, malmenés, comme des malfaiteurs, comme des voyous, alors qu'ils ont ni assassiné, ni... et les commentaires des journalistes sont effroyables, épouvantables. Incroyables.
L'édito média, Sonia De Villers. Un journaliste algérien a été brièvement arrêté hier à Alger par les services de renseignement. Voilà, devant le siège de la télé dont il est l'un des rédacteurs en chef, Nahar. Interpellation de Saïd Djerbal a été captée par les caméras de sécurité du bâtiment. Nahar TV s'est empressé de les diffuser avec récits et commentaires. Alors certes, la détention de ce journaliste n'aura duré que 2 heures, mais voyez-vous, il y a un peu de toute la situation des médias algériens dans cette petite affaire. Raison probable de l'arrestation, la publication la veille par un site d'info du groupe Nahar d'un article critiquant le patron de la direction des services de sécurité, le général Atman Tartag, alias Bachir, alias l'homme qui a tellement de pouvoir à Alger qu'il vaut mieux éviter d'en parler. Saïd Djerbal, la carte de presse concernée, n'est pas un dangereux rebelle pour autant. Son PDG rappelait hier que son journaliste, attention, accrochez-vous, je cite, glorifie le président de la République dans tous ses papiers. Surréaliste. Pour que vous compreniez bien, l'Algérie est placée dans le dernier tiers du classement de Reporters sans frontières sur la liberté de la presse. Les pressions sont constantes. Nahar, réputé si proche du pouvoir. De fait, il a fallu montrer patte blanche pour obtenir un canal et lancer la première chaîne d'information en continu en Algérie aujourd'hui. Nahar possède également un quotidien généraliste, un quotidien sportif et des titres numériques. Hier, à l'écran, on réclamait tous azimuts la libération du journaliste. Une fois obtenu, le PDG du groupe a remercié sur Twitter les hautes autorités qui ont mis fin à cette injustice. Et il ajoute « Je suis triste face aux menaces subies. J'aurais aimé ne pas voir ces choses horribles en Algérie. » Conclusion, je cite « Ma confiance envers le président Bouteflika est grande. » Une phrase ne va pas sans l'autre de ce côté de la Méditerranée. Merci Sonia De Villers. علاش نقول لك باللي هذه عبره انه الصحفي عمره ما يتخندق وانه الصحفي لازم يحاذر مليح قبل ما يكتب لانه تقدر تكتب مقال يكون سبب في فوضى في البلاد وانه الصحفي عمره ما يتخندق لانه كي تتخندق تقدر دير مي علاش تكذب؟ بوركو تو مون؟ يا كذاب علاش تكذب؟ ليش بتكذب يا وليد؟ ما بتعرف انه حرام وعيب ومش من الاداب والكذاب ما رح يبقى له اصحاب ما رح يبقى له اصحاب. علاه تكذب؟ علاش تكذب؟ علاش تكذب؟ علاش بوركو تو مون؟ هذه مي نهضروا على سكون ابل لي في اي لو برينسيپ النهار هذه باعون اخر في الجزائر عمك سي لا بيست اقسم بالله سي لا بيست جي كوني دي جورناليست يعني عرفت دي جورناليست سي با كومون كي لي نعرفوش انا السيد هذايا الديريكتور تاع النهار هذا جلي جامي كوني انا بون من حقه يدير قناه ولكن علاش تكذب بوركو تو مون علاش تكذب علاش تكذب علاش ينبي خلينا حنا بعض الزملاء خاطر ماشي النهار حنايا كنا ذاك الاحتراف واش من احترافيه عندك انت واش من احترافيه في النهار tu as insulté une dame قلت لها باللي تجهضي في tu as insulté des familles جبت صور عائلات حطيتهم عائلات tu اتهمت رئيس حزب قلت له تجيب سلاح من ليبيا كي درير النهار شكون هو اللي درير النهار سيت انتربريز دو مافيوزي C'est une entreprise de mafiosi. C'est un support pour une entreprise de mafiosi. C'est ça la vérité. واش من احترافيه عندك اخويا حنا انا يكري على الواشنطن بوست بيرسونيلمون جي كتبت على الواشنطن بوست كتبت على نيويورك تايمز في الكوتيديان دوران لي زونتربريز الكبار بهم بالفروع تاعهم بلا فالور بورسيير تاعهم بلي راديو لوكال تاعهم بكلش واش عندهم هما كيفاش يديروا الكاباسيتي دانفلونس او نيفو دي واشنطن دي سيناتور اي دي ممبر دو لا شامبر دي ريبريزونطون وانت واش عندك تليفوني لك واحد من الرئاسه قال لك او بعد لحظات سوف نديروا التعيين الفلاني ولا عطاتك بن غبريت لتحت نتائج المسابقات ولا عطاك وزير الداخليه ما عمليش انا ورقه بلي راح يوقف الوالي تاع وهران البليده والي بليده راح يوقف واحد رئيس بلديه ولا واش عندك انت يا انفورماسيون اخي سي محمد واش من ريفيرونس انت عندك كذاب استعملت التليفونات باسكو قعدت التليفون يمكن صرفت التليفونات ولا كش مارشيت هذاك لو بريزيدون تاع الجوري وقديتها بالتليفونات يعني بينا بيها ما نعرفوش لا مانيبيلاسيون انت تاع لا مانيبيلاسيون تاع النهار انت تاع لا مانيبيلاسيون تي زيرو يزيب لك كذب يديروا فيه الوزراء يشكروا فيه الوزراء زي الوزراء زي النهار
وزير الداخليه شكر، وزير الطرق شكر، والاخر هذاك شكروا على الحفره الاحترافيه في تغطيه الحفره. سي كنت غير الاحترافيه في تغطيه كي بعثت جورناليست اون ديريكت باسكو تو لي مويان. منين جبت لي مويان؟ الوسائل منين جبتها؟ كيفاش درت السوارده تاع النهار؟ كيفاش راك درك دير السوارد؟ كون جاتش عنصريه وسيغريغاسيونيزم ميدياتيك ضد لي شان الاخرين، كيفاش درتها؟ كيفاش عندك لا كاباسيتي باش دير لي ستوديو، باش تبعث، باش عندك لي جورناليست الكل تخلصهم، باش عندك لو ميور ستوديو؟ منين جبت السوارد منين جبت؟ بريميرمون منين جبت لي فون باش درت النهار؟ هو على بالنا منين جبته؟ اون لو سي تري بيان منين جبته. شكون اللي معاك السي تاع النهار؟ معاك شكون؟ معاك لي جون ان غوفرنمون دو كورومبو، ان بوفوار دو كورومبو اللي قاعد واش قاعد يدير في لا بريسيون، في لو هارسيلمون لي زونتربريز باش يوجهوا لك نتايا ميم لي زونتربريز بريفي باش يوجهوا لك نتايا لا بوبليسيتي. هاو على بالنا لا بوبليسيتي كيفاش تجي، اي كومبري من عند البريفي. هاو على بالنا لي زانفورماسيون من عند اي كومبري من عند الحكومه. سا اون لو سي. كاش ما شفت في بلاد، يعني بلاد تاع الظلم تاع لانجوستيس، يعني ان غوفرنمون il se mêle de la publicité ميم تاع البريفي يوجهها للنهار، يولي البريفي خاف يروح الكونسيسيوناري. وانا كونسيسيوناري يدير عنده غير واحد فلا ربما محر، وانا انتربريز تقدر تغامر مع ان غوفرنمون يقدر يكسرها من ناحيه الضرائب، وانا انتربريز تقدر تغامر مع ان غوفرنمون يقدر يدير لها دي باتون في الديوانه، مع انتربريز يدير لها ريدرسمون فيسكال، يقدر يشريها لها، يقدر يكسرها، يقدر يخلق لها اون اوتر انتربريز. وانا انتربريز قادره هي باش تروح للخبر ولا الوطن ولا ليبرتي ولا جو نسي با ولا توت لي شان ولا الهكار ولا لي شان اللي ما عندهمش ضلع مع الغوفرنمون. على قد ما تشيت على قد ما تجيك لا بوبليسيتي. اي دونك تو تافي نورمال اذا كان جاتك لا بوبليسيتي سورتو غاليه لا بوبليسيتي، عندك لارجون بزاف، تي بو واش اسمو تقدر تحط واحد في الحفره، بيان سور تحط حتى 14 في الحفره. منين جاتك لارجون؟ سي سا لو ميكانيزم، لو ميكانيزم سو لو فينونسمون نتاع لا شين تاعك يا اخي. وانت منين انت؟ واش من وجه انت اعلامي انت؟ واش من وجه اعلامي انت مدير القناه هذه؟ تي او تي سي او وين كنت مع زوز نتاع لا سيكوريتي ميليتير يقول لك قداش كنت لنا في الصحراء وانت حتى روحك سبيسياليست. سبيسياليستك زيرو. علاش تكذب؟ بوركو تكذب؟ علاش؟ حرام عليك تكذب. وعلاش تنقد في راك اوفون، راك تكره الاخرين، راك تسابوتي في الاخرين. سون لو سي. الناس كل على بالها بيك، الناس كل على بالها بيك. علاه؟ دونك سي بور سولا كي نقولوا حنايا للناس الجماهير هذا كذاب النهار، سي ان مونتور. وباحترامنا للصحفيين ما كانش مشكله، مش ميتريزي نقول لي دوسي كارثه في لا ميتريز تاع وكارثه اللي يجيبوا لي زاناليست، كارثه. واحد في جامعه الجزائر قال لهم خلق من الحفره الراي العام، ما عندك حتى علاقه بالاعلام. حنا نتمنى تعدل اذا كان على بالنا شكون اللي معاك. tu représentes un gouvernement مافيوزي، انت الذراع الاعلامي باسكو خايف الجوفرنمون من سيرتان كانو فقط. وزيد واحد يا اخي كيدير حصص توتافي نورمال، كيدير حصص ما وراء الجدران معاك المهبول هذاك وداخلها لي وشمس وجن سي با كوا، توتافي نورمال تجبد لانه المجتمع في دون ان فيد. وهذوما سكون ابل la promiscuité de l'information، c'est-à-dire à partir من دي كا في لا سوسيتي يجبدوا اكثر من معلومه على خبر ما، لان المجتمع اوسي يعيش الحياه نتاعو ويحب دي كا دو لافي. كان عندك انت القدره باش تجيب دي كا دو لافي في الاستوديو تاعك توتافي نورمال، عندك المشاهدين وانت باش دير هالحصص هذه عندك لي مويان، وما عندك لي مويان الا الصوارد تكون دخلت لك، وما الصوارد تكون دخلت لك الا وراك اين مافيا. علاه ما يدخلوا الصوارد الاخرين ويدخلوا عندك انت؟ زيد شكون اللي يعني التفضيل، يعني التفضيل عليك. علاش على لي شان الاخرين ما يحلهمش الجدرميه يديروا التحريات؟ علاه ما يحلهمش باب العسكر يديروا التحريات تاع لا بوليس ويدخلوا البيري ويصوروا؟ بوركوا توا تعرف نورمال كان عندك واحد في لا بوليس ولا الهامل معك في لا بوليس ولا تاع الارمي معك ولا تاع الجدرميه معك ولا وزير الداخليه معك ويخلك لي فاسيليتي توت لي فاسيليتي، وتلقى روحك انت الاول وانت عندك الورقه الاولى وتجيب الورقه تاع مدير الوراسي يبعثها لك مدير الديوان تاع سلال. مي تو تافي نورمال. دونك مش كشان انت مش كشان، تو ناجي با اون انديبوندونس. انت ما عندكش اخلاق، ما عندكش ايتيك، ما عندكش بروبيتي، ما عندكش ديونتولوجي،
ما عندكش ديسيبلين، ما عندكش une fidélité à l'information, une fidélité de présenter d'une manière indépendante l'information. Donc tu roules pour qui؟ tu roules pour une mafia اللي تعطيك هذا من الصوارد. هذا ما كان. سي سا باسكو لا مافيا تقدر تفابريكي اي انسان، تفابريكي اي انسان، تقدر تفابريكيه، تو فابريكي، لان حتى مستواك انت يا واش من التحليل عندك انت. الناس اللي دارت دي ستاج مع دي غروند كوربوراسيون ميدياتيك، دي غروند زونيفرسيتي، وما قدروش يوصلوا لا بون اناليز. انا واحد من الناس شبت من درت توت ان فون دوكيومونتير، مي لا علينا ما نقدر نعفس، حتى انا نقدر نغلط. مي بوركوا نقول انا هو رب المقله انايا باسكو عطاوني في اتلسات المرتبه الثانيه، ونجيب واحد هذاك من السودان يهدر ومن واحد اخرى تهدر، يقول لك مبروك على النهار، وجيت 4 من الناس ولا 5 من الناس وجنسيبو نهملت لهيه. هي زيبله مسخير بركه، هي زيبله مسخير ما تهوش. احنا مش نغول، احنا مش بدوي، مش سلال. هي دي جون اللي يعرفوا ليفالياسيون. كاين ناس تعرف ما معنى التقييم تاع مؤسسه اعلاميه. يفونا نيل بار، انت ماشك موجود خلاص، انت موجود غير في ما وراء الجدران، هذاك اللي باش تتهرج واش سموه، وموجود على طرافير واحد الشيخ دجال مهبول. اهدر على قول له يهدر هذاك شمسو، اتحداه يهدر على الرشوه، اتحداه يهدر على طريق السيار، اتحداه يدير زي ما الاسلاميين هذوك اللي قاعدين يديروا. على الاقل اذا كان هو يخاف ربي ومسلم، يدير زي ما لي ميليتون هذوك الاسلاميست، على الاقل هاوي اسلاميست، وعلى الاقل هاوي يطاكي في الرشوه. يدير نشوف حل باش يهدر لي على سليمه وخرجت وخطبها الاخر وذيك السمو كيما كان الهفان هذايا. يزو برك بالهفان التمسخير هذا اللي يحب يخدم المجتمع، يضرب في الاعماق. والاعمق هو ان البلد هذايا مضرور بزاف من فعل الرشوه التي اصحابها ومدبريها وليزارشيتكت نتاعها واللي يخربوا البلاد هم اصدقاء النهار، وهم اللي يعطوا له دو فاسون اسكو الصوارد تروحوا دو فاسون اسكو يحكم لا بوزيسيون، لا بريمير بوزيسيون، ويقول لك الاخباريه الاولى في الجزائر. الله اللي يربح.